كل دقيقة مليون حسنة وحطت عنك مليون سيئة. والله لو حد شاف الفيديو ده وقال الدعاء بسببك هتفضل تاخد حسنات جارية حتى بعد ما تموت، حسنات لا تعد ولا تحصى، حسنات هتنعم عليك في قبرك. الدال على الخير كفاعله. لو قلت الدعاء اللي انا هقوله دلوقتي هيجيلك 10 مليون حسنة وهيتشال عنك 10 مليون سيئة. يلا قول معايا الدعاء ومن قلبك. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير.